السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خاوتي خواتاتي متتبعي صفحة وقناة ومحل أثاث ثقة. كالعادة رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوب القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتنا غرفة نوم رويال بعد ما غابت علينا عودت ولات خوتنا المحل أثاث ثقة كما راكم تشوفوا، مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. يعني غاردينا le style تاعها، غاردينا الخدمة تاعها، غاردينا le bois، غاردينا le bois اللي كانت تخدم فيه مع الاول. خدمة ما شاء الله كما راكم تلاحظوا خوتنا، مصنوعة كامل en bois rouge. خويا عبدو مصنوعة كامل en bois rouge كما راهم يشوفوا المتتبعين تاعنا. فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، يعني هاد le style اللي حبوه بزاف الزباين تاعنا ويفضلوه على le style القديم، يعني deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes كيما راكم تشوفوا خوتنا. الله يبارك. des poignées هنا خدمة ما شاء الله، خدمة قوة الله يبارك. كيما راكم تشوفوا خوتنا وفرنا لكم هذا المرآة اللي جاي على شكل في خوتنا، يعني la porte هذه راهي مقسومة جهة، ولا يعني هذا الجهة راهي à panneaux وهذا الجهة راهي فيها مرآة على اليمين وعلى اليسار خوتنا كما راكم تشوفوا. اما الابواب الوسطى كذا ومثلي خوتنا راهم مقسومين وراهي جاية على شكل V كما راكم تشوفوا. خدمة الله يبارك، la couleur blanche خوتنا هذه ما تخافوش عليها تصفار، خدمة بال garantie. شوفوا ال motif هنا بال doré سواء على الجهة اليمنى ولا على الجهة اليسرى خوتنا. هنا راهي مخدومة خوتنا des carreaux ولا مقروطات صغار خوتنا، خدمة الله يبارك خوتنا، خدمة ما شاء الله. même المرآة تاعها خوتنا، même المرآة تاعها راهي ب l'incision، خدمة يعني متناسقه جدا الله يبارك. même هذا ال motif كذلك بال doré، خدمة الله يبارك. même التاج من الفوق خوتنا، التاج اللي راهو blanc بال doré، خدمة الله يبارك. même درنا لكم مرآة هنايا، حاجة الله يبارك. كلش في هذه الغرفة متناسق، خدمة وحده، خدمة شابه، خدمة ما شاء الله. خوتنا بعد ما شفنا الهيكل ولا شفنا الشكل الخارجي تاع الغرفة، الان ننتقلوا للهيكل الداخلي. خوتنا الجهة اليمنى تاع الغرفة، قبل ما نشرحوا الهيكل الداخلي نتكلموا على la finition. خوتنا واش راكم تشوفوا من برا تشوفوا من الداخل، غرفة مصبوغه من الداخل ومن برا bien finie خوتنا، la couleur blanche يعني اللي شبحت واللي بهات هذه الغرفة. عندكم quatre étagères على الجهة اليمنى كما راكم تشوفوا، كذا ومثله quatre étagères على الجهة اليسرى كما راكم تشوفوا في الابواب، يعني الاطراف، يعني خدمة الله يبارك فيها. quatre étagères plus le bas 5 étagères، يعني 5 دفات خوتنا الله يبارك. اما فيما يخص الابواب الوسطى، الابواب الوسطى خوتي العزاز، الجهة اليمنى الوسطى عندكم 3 étagères كبار كما راكم تشوفوا، plus le bas 5 ولا 4 étagères عفوا. خوتي الراية تاع la porte راهي رايه télescopique خويا عبدو، رايه télescopique يعني ouverture facile، رايه تاع الترك، خدمة ما شاء الله. الان ننتقلوا الباب الوسطى اليسرى خوتنا كما راكم تشوفوا، عندكم étagère كبير خوتنا، وعندكم هنا espace pour la traîne باش تحطوا les costumes تاعكم، تحطوا les robes تاعكم. خدمة ما شاء الله، خدمة نقية، خدمة الله يبارك. هذا ال motif خوتنا تستعملوه على شكل poignée، يعني تفتحوا منه وتغلقوا منه، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. بعد ما شفنا la garde-robe تاع الغرفة خوتنا، ننتقلوا الان le lit تاع الغرفة تاعنا اللي راهو standard 1m90 على 1m60، هو كذلك راهو مخدوم بطريقة عصرية، راهو مخدوم بطريقة عصرية. شوف التقسيم هنا خوتنا، هنا بالمرآة بال motif، كذلك التاج خوتنا اللي راهو مشبحوا من الفوق، وكذلك راهو مخدوم بال anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى، خدمة الله يبارك. بهاد العقاش خوتنا وهذا ال motif اللي خرج ما شاء الله، اللي طبع le lit تاعنا. le petit dossier خوتنا راه مصنوع كامل بال anti-tache، كامل بال anti-tache. le petit dossier وحتى les bandes اللي منا خوتنا، يعني الاطراف كذلك راهم بال anti-tache، يعني بال capitonnage، خدمة ما شاء الله، اي tache غير ب lingette وتتنحى. بعد ما شفنا le lit خوتنا اللي قلنا لكم راهو 1m90 على 1m60، ننتقلوا الجزء مهم كذلك واللي هو la table de nuit تاع الغرفة. la table de nuit تاع الغرفة عندكم مرآة كما راكم تشوفوا ب l'incision هنا، خدمة الله يبارك ما شاء الله. عندكم هذا التاج، وعندكم قاعدة بال fumoir، عندكم un tiroir ب rail télescopique، السمك تاعو كبير وواسع وعريض، خدمة ما شاء الله، خدمة الله يبارك خوتنا، خدمة متحوفه. يعني كما قلنا لكم اقل ما يقال على هذه الغرفة انها جميلة وجميلة جدا. خوتي ننتقلوا. الحاجة الاخيره، يعني وكذلك هي جزء مهم في الغرفه، واللي هي la coiffeuse. خوتنا la coiffeuse راهي جاية على style L. محبي هذا ال style خوتنا رانا وفرناه في غرفة نوم ال royale، style bureau كيما راكم تشوفوا، عفوا خدمة الله يبارك، كذلك هي مخدومة كامل en bois rouge. عندكم المراة تاعها، l'encadrement تاعها راهو كامل en bois rouge بهذاك le تاج خاوتنا اللي يجي يتناسق مع la garde-robe ومع le grand dossier. عندكم un tiroir هنا كبير واسع ب rail télescopique. خوتي اكدوا لي على ال tiroir كيفاش يتفتح ويتغلق، زبادي خاوتنا زبادي، خدمة ما شاء الله، راه مسبوق من داخل بال blanc، خدمة الله يبارك. خوتنا قاعدة بال fumant، فيها قاعدتين، واحدة كبيرة خوتنا بال fumoir، عندكم قاعدة من هنا بال fumoir، خدمة الله يبارك. عندكم étagère هنا خوتي كيما راكم تشوفوا، عندهم étagère هنا خويا عبدو كيما راكم تشوفوا خوتنا، وكذلك عندكم deux tiroirs هنايا ب rail télescopique، ouverture facile، خدمة الله يبارك، des motifs كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. بعد ما شفنا غرفة نوم royale خوتنا، الآن ننتقلوا لشيء مهم وهو السعر. السعر تاع الغرفة خوتنا راهي دير 16 مليون 800 زائد النقل والتركيب مجانا عبر كامل التراب الوطني. انت ولا انت اللي عجبتهم هاد la chambre وحبوا يحجزوا، راهم كاينين الارقام هنا ظاهرين في الاطار ولا في الشريط الاحمر، اتصلوا بينا ورانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعه. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم خوتنا، سلام، الله يحفظك.